بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا كما وعدتكم تلاميذي الأعزاء سأصحح معكم المراقبة المستمرة رقم 2 لمادة الفيزياء والكيمياء السنة الثانية إعدادي. المراقبة المستمرة والنموذج رقم 3. إذا المراقبة المستمرة الثانية المبرمجة بالنسبة لتلاميذ السنة الثانية إعدادي في مادة الفيزياء والكيمياء النموذج رقم 3. إذا شاهدوا التمارين التي سنصحح في هذا الفرد أو هذه المراقبة كنت قد شاركت معكم في منتدى اليوتيوب وطلبتم مني أن أقوم بتصحيحها. إذا فلنتوكل على بركة الله. Alors, l'exercice numéro 1 répond par vrai ou faux. L'unité de la divergence, c'est des lentilles convergentes et le mètre. Voilà, قال لك الوحدة ديال قوة العدسة سي كنرمزوا ليها عدسة مجمعة طبعا كنرمزوا ليها بالمتر. الوغ المتر حنا كنعرفوه ديال لي لونغور الاطوار. الوغ هنا هاد لا فراز اي فوس. وشنو هو لا ريبونس؟ l'unité de la divergence c'est des lentilles convergentes et le dioptrie اللي كنرمزوا ليه على هاد الشكل. الوغ ديوبتري هذا هو الرمز ديالو dioptrie, c'est clair. La phrase numéro 2, le symbole de la distance focale est F. La distance focale, ركزوا معايا، هي هاد لا ديستونس من هاد لو بوين حتى لهاد لو بوين. هي هاد لا ديستونس من هاد لو بوين حتى لهاد لو بوين. كاين واحد التمرين تنشرحها لكم من هاد لا ديستونس من هنا من او حتى اف بريم هي لا ديستونس فوكال. قال لك لو سيمبول دو لا ديستونس فوكال يعني الرمز ديالها اي اف. وي سيت فراز اي فغي. Le symbole de la distance focale est F. L'axe optique est une droite. المحور البصري est une droite عبارة عن مستقيم. Alors l'axe optique est une droite qui passe par le centre optique. Oui, l'axe optique passe par le centre. C'est clair? L'axe optique passe par le centre. Mais ils ont dit est parallèle à la lentille. ويوازي non est perpendiculaire. Alors l'axe optique اللي هو هذا passe par le centre optique d'une lentille et est perpendiculaire à la lentille. Alors cette phrase est fausse. Alors l'axe optique est une droite, oui, qui passe par le centre, oui, et parallèle à la lentille, non. Alors cette phrase est fausse. De compléter les phrases suivantes. La distance focale et la distance entre le centre optique O et la distance focale et la distance entre le centre O. Oui, car le centre O, hein, le centre optique. Et quoi? Et F'. Je pense que F' et le foyer principal de l'image. Le foyer principal de l'image. يعني المسافة هاد لا ديستانس فوكال هي المسافة البؤرية. شنو هي اللي كتربط ما بين لو سونتر اوبتيك المركز البصري et le foyer principal de l'image وبؤرة الرئيسية للصورة. Les lentilles minces ou bien les lentilles se présentent dans les appareils optiques comme. Alors العدسات كتكون متواجدة في des appareils optiques يعني الآلات بصرية بحال النظر بحال المكبرة بحال l'appareil photo etc. Alors les lentilles, je m'excuse. Alors les lentilles se présentent dans les appareils optiques comme la loupe مكبرة, lunette نظر, l'appareil photo آلة تصوير إلى آخره, jumelle, télescope, microscope, etc. Alors les lentilles se présentent dans les appareils optiques comme la loupe, la lunette, l'appareil photo, la jumelle, le télescope et le microscope.
suivant. Alors, le symbole, voilà. On a des lentilles minces. Alors, L1, L2. Alors, bord, mince ou épais. Alors, كنعرفوا les lentilles كيتميزوا بواحد الخاصيات عندهم اللي بور هما دوك الطرفين الحدين ديالها وعندها السونتر ديالها. الوغ لي بور مانس و ايبي. لي بور مانس يعني رقاق و ايبي هو سميك يعني عريض شويه. الوغ هنا شنو عندنا لي بور مانس و ايبي. الوغ لي بور مانس وفي هذه لي بور ايبي عراض سميكين لي بور ايبي. فوالا هذه عندها لي بور هاد لونتي عندها لي بور مانس وهذه عندها لي بور épais. Type de lentille. كنعرفوا لي لونتي كيتصنفوا لجوج ديال الانواع ديفيرجونت و كونفيرجونت. كونفيرجونت هي اللي كتجمع لي غيون وعندنا ديفيرجونت اللي كتشتت الاشعه. الوغ بحال هادو لاحظوا معايا هنا كتجمع الاشعه ديال العين راه كتجمع الاشعه هذه كونفيرجونت وكاين اللي كتشتت الاشعه. الوغ لي غيون ملي كيخرجوا كيتفرقوا. ديما ردوا البال هذوك الاشعه كيتجمعوا في البلاصه اللي هي عريضه. واش الحافتين الا كان الحافتين عراض الوغ الاشعه كيمشوا جهتهم ولا كان الوسط السونتر ديالها هو اللي عريض الوغ الاشعه كيمشوا جهه هذاك كاين داك العرض. الوغ هذه كنسموها لونتي كونفيرجونت. لونتي كونفيرجونت وهذه لونتي ديفيرجونت. Alors, on a deux types de lentilles, les lentilles convergentes et les lentilles divergentes. Alors, convergente, il y a qui ont les bords minces, ou divergente, il y a qui ont les bords épais. Le symbole de la lentille L1 est. Le symbole de la lentille L1 est. Alors, كل عدسة وكنعطيو واحد symbole. Alors, on a les lentilles convergentes وعندنا لي لونتي ديفيرجونت. هاني غنرسم لكم هنا في البانت. الوغ ملي كتكون عندنا عدسه الوغ L1 وعندنا L2. الوغ اش قلنا على L2 قلنا L2 كونفيرجونت. الوغ السيمبول ديالها هو هذا دير واحد سيغمون بمسطره عفاكم وكندير هاد لي فليش على الشكل. علاش كيديروا هاد لي فليش هنا لو سونتر او علاش كيديروا هاد لي فليش الوغ الاشعه كتجمع وهنا هادي عندنا ديفيرجونت. الوغ حتى هي واحد سيغمون وكندير لي فليش على شكل يعني لي غيوم ملي كيخرجوا من هاد العدسه كيتفرقوا. يعني كونفيرجونت ميكسكيز ملي تكون عندنا كونفيرجونت الوغ هذوك لي غيوم اللي كيكونوا باراليل مع لاكس اوبتيك ملي كيخرجوا من العدسه كيتجمعوا في واحد لو بوين هي اللي كنسموها فوي برينسيبال دو ليماج. وفي حين هذه اللي كتكون ديفيرجونت هذوك لي غيوم اللي كيكونوا طبعا باراليل اش كيوقع لهم كيتفرقوا كيتوزعوا. الوغ هنا في السيمبول ديال لونتي L1 هو هذا والسيمبول ديال لونتي L2 هو هذا. سي كلير. الوغ نمشيو ليكزارسيس الثاني. اون ا او بيان 3 اون ا لي شيما سويفونت. اون ا لي شيما سويفونت. عندنا شيما 1 شيما 2 شيما 3 relié par un flèche. Alors, on a schéma 1, schéma 2, schéma 3. On a œil, myopie. On a œil, hypermétropie. On a œil normal. Alors, je vais vous donner la deuxième. Alors, œil, myopie. هي اللي كيكون عنده قصر البصر. hypermétropie واللي كيكون عنده طول البصر. وكاين عندنا اي نورمال كتكون عندك العين ديالو نورمال ما كاين عنده لا طول البصر لا قصر البصر. يعني كيف كنقول واحد ما كيشوفش في القرب واحد ما كيشوفش في البعد. فهمتوا؟ يعني واحد ما كيشوفش في القرب واحد ما كيشوفش في البعد. واحد حتى كيقرب الكتاب غادي يشوفه ولكن الا كان بعيد منه ما يشوفش. الوغ هذا هو ايبر فوالا قلنا واحد ما كيشوفش الا تيقرب الكتاب عنده مشكل في القرب عنده مشكل في البعد كيبان ليه غير الضباب داكشي فلو ولكن كل ما قرب الكتاب عاد كيتبان ليه مزيانه ليماج.
واحد تاني عنده مشكل في القرب، خصو يبعد كتاب. يبعد كتاب اللي غيبان لي مزيان. راه كتلاحظوها في العائله، واحد ضروري خصو يقرب ليه الحاجه غادي يشوفها مزيان، واحد كيبعد منه الحاجه. الوغ هذاك كيبعد منه الحاجه هو هذا عنده مشكل في القصر، ها هذا ميوبي. هذا الشيما 1 هي هذه، الشيما 1 نصيفطو لهذه. والشيما 2 عنده هنا، شوف هنا لي غايون في تجمعوا قبل من هاد البلاصه، وهنا لي غايون تجمعوا فيها. الوغ هذا عنده لي نورمال، الوغ 2 مع لي نورمال. وهذا عنده مشكل فين؟ عنده في البعد. هذا عنده مشكل في البعد. الوغ هذا شيما هيبر ميتروبي. سي كلير؟ الوغ هذا عنده قصر البصر ميوبي، وهذا عنده طول البصر هيبر ميتروبي، وهذا عنده اوي نورمال. يعني هذا العين ديالو عنده مشكل في خصر البصر، وهذا عنده في طول البصر، وهذا عنده فين؟ عنده هذا عادي ما عندوش مشكل. هذا ترادوير شومبر نوار هي العلبة المظلمة. شومبر نوار هي العلبة المظلمة. وعندنا المكبرة. عندنا المكبرة هاي درت لكم واقيلا هنايا لوب، ها لا لوب. لا لوب اللي كنكبروا بها الاشياء. Alors compléter le trajet des rayons lumineux. Alors on sait que les rayons lumineux هادو كيكونوا جايين parallèles مع l'axe optique. اش كيديروا ملي كيتجاوزوا لونتي mince convergente passe par le foyer principal de l'image. كاع لي غايون اللي كيخرجوا من وكيجوا تانا باراليل مع لاكس اوبتيك، ملي كيخرجوا من العدسه كيمشوا وكيخرجوا وكيدوزوا من لو فويي برينسيبال دو ليماج. سي كلير؟ وكاع لي غايون تو لي غايون كي باس بار لو سونتر اوبتيك، لي غايون كي باس بار لو سونتر اوبتيك فوالا هادو كيمروا ما كينحرفوش، كيكملوا على نفس المسار. الوغ هادو كينحرفوا وكيدوزوا من اف بريم، ولا كانوا جايين من هنايا كيدوزوا من اف، واللي كيجوا من السونتر اوبتيك ما كينحرفوش، كيبقاو غاديين في نفس المسار. ليكزارسيس نيميرو 2 اون ا لو شيما سويفون. عندنا واحد لونتي مانس كونفيرجونت على حسب السامبول ديالها. هنا عندنا ليشيل 1 سنتيمتر دو كاري، وهنا 1 سنتيمتر دو كاري. هنا عندنا لو سونتر اوبتيك، روغاردي بيان، عندنا هنا لو سونتر اوبتيك، وعندنا هنا لاكس اوبتيك، وهنا عندنا لو فويي برينسيبال دو ليماج، puis on a F, le centre ou bien le foyer principal de l'objet. Alors on a le schéma suivant. Depuis le schéma détermine la distance focale de la lentille F en centimètres. Alors comment calculer le foyer principal de l'image? Voilà, je prends notre save. Voilà. هنا باش نكالكولي الفوي برينسيبال دو ليماج، لو فوي دو ليماج. الوغ اف ايغال اش كتساوي؟ اف ايغال او اف بريم او بيان او اف. شحال كتساوي او اف بريم او بيان او اف؟ او اف كتساوي جوج ديال الكار 1 2 3 4 5 6 حتى هنا عندنا 1 2 3 4 5 6 et on sait que chaque 2 cm, chaque 2 carrés représente 1 cm. Alors pour calculer la distance focale, on écrit OF égale OF prime égale, on a 4 carrés ou bien 6, on a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chaque 2 cm représente, chaque 1 cm représente 2 carrés ou bien 2 carrés représente 1 cm. Alors, 6 نقسموا على 2 تعطينا 3 cm.
calcule la divergence de la lentille. Voilà, concernant la divergence. La divergence, ou l'inverse, alors C égale l'inverse de la distance focale. La distance focale en mètres. Alors, égale 1 sur, on a 3 cm, c'est-à-dire 0,03. Alors, la divergence C égale 1 divisé par F égale 1 divisé par 0,03 égale, je crois, 33. Attends, je vais calculer la distance. Je prends calculatrice. 1 divisé par 0,03 égale 33,33 égale 33,33 égale 33,33. إذا la distance focale هي la distance ما بين O و F'. ما نساوش السلم وبين ليشيل. عندنا جوج ديال المربعات وجوج تربيعات كيمثلوا 1 سنتيمتر. الوغ 1 سنتيمتر 2 سنتيمتر 3 سنتيمتر. La distance focale est toujours en centimètres. Et pour calculer la divergence en dioptrie. Alors, la divergence C égale l'inverse de la distance focale, c'est-à-dire 1 c'est divisé par F, F en mètres ici. Alors, égale 1 divisé par 0,03 mètres égale à 33 dioptries. Alors, attends. N'oublie pas le symbole. نقلب على السيمبول هنا ندير لكم. Voilà, لقيتو symbole en dioptrie. Alors insertion symbole non, c'est pas équation, symbole, alors dioptrie. Voilà. Dans le schéma précédent, on place un objet AB égal à 1,1 cm à une distance OA égale à 6 cm. في هذا الشيما هذه غناخذ واحد لوبجي اللي الطول ديالو 1.5 سنتيمتر على واحد لا ديستونس او اللي كتساوي 6 ديال السنتيمتر. نمشيو نبلاصيو هاد لوبجي. الوغ باش نبلاصيو واحد لوبجي، الوغ عندنا دوك لي كونديسيون دو غوس او شروط غوس. اش كيقول لك؟ خاص لوبجي يكون بيربونديكولير على لاكس اوبتيك. شحال عندنا؟ 1.5. الوغ عندنا هنا 3 4 5 6. غنحطو لوبجي هنا وغتكون الهوتور ديالو 1.6 نو 1.5. سي كوم سا. عندنا 1 سنتيمتر 1.5. سي كلير. فوالا باش نغير ليه لا كولور ديالو بوج. فوالا هذا هو لوبجي ا بي. الوغ وي كيفاش مزيان كليك. Alors, nous la correction. Alors, dans le schéma précédent, on place un objet AB de longueur 1,5 cm ou bien 1,5 cm. Voilà, نشد واحد l'objet اللي كنعبروا ليها بواحد لا فليش بهذا الشكل اللي لا لونغور ديالو اللي هو 1 سم ou bien l'auteur ديالو يكون مرتفع هكا 1.5 سنتيمتر، يعني 1 سنتيمتر ونص. الوغ ما نساوش عندنا واحد ليشيل. الوغ ما نطيحوش في هذا الخطا. عندنا ليشيل ولا كيكون عندك بابي مليمتر، وهنا عندنا ليشيل. عندنا جوج ديال التربيعات كيساوي 1 سنتيمتر. الوغ هنا عندنا سنتيمتر ونص. غنحط لوبجي على هذا الشكل. ها سنتيمتر واحد ونص. مزيان. ا ان ديسونس او ا ايت ايكال 6 سنتيمتر. واش لوبجي غنحطو هنا ولا هنا ولا هنا؟ فين؟ قال لي ا ان ديستونس او ا، يعني فين غنحط ا؟ ها 1 سنتيمتر، ها 2، ها 3، ها 4، ها 5، 6. خاص ا تكون هنا. فوالا هذه هي ا وهذه هي بي. نحن نتاكد 1 سنتيمتر 2 3 4 5 6 ا هنا و بي هنا. مزيان. ونطبقوا لي كونديسيون دو غوس اللي هما l'objet doit être perpendiculaire à l'axe optique، ها هو perpendiculaire عمودي عليه،
ولي غايون حتى هما لي غايون اللي غيجيو من هاد لوبجي. الوغ نعتمدو على دو غايون ليمينو، نشدو لا ريغل ديالنا الكريون ونبداو. الوغ انسيرسيون، نمشي ما نساوش لي غايون ليمينو. فوالا انا غنرسم هنا غير واحد دوات، ولكن نتوما راه غديروا فوق منه واحد لا فلاش على شكل اون فلاش. فوالا غنغير ليه لا كولور باش يبان لكم نتوما مزيان. لا كولور ما كتبانش. فوالا دابا مزيان. فوالا دير هاد الغيون هنا، ما تنساوش عافاكم ديروا لا فلاش. نكمل الغيون. الوغ حنا كنعرفوا لي غيون اللي كيجيو بير او بيان باراليل ا لاكس اوبتيك ملي كيفوتوا لا لونتي كونفيرجونت باس بار لو فويي ايماج. ملي كيفوتوا كينحرفوا وكيدوزوا من الفويي ديماج او بيان فويي ايماج. فوالا نشد تاني واحد الغيون اللي غيدوز من فويي ايماج، من هنا ها الفويي ايماج. فوالا مزيان. رسم الغيون الاول، نمشي نبدل ليه لا كولور باش يبان لكم مزيان سي كلير. ما نعتمدوش على واحد الغيون، راه ماشي دو غيون. ها الغيون الاولى جايه من لو بوين بي، جايه هاد لو تري هذا او بيان هاد لا دروات دومي دروات كتكون بيربونديكولير الاكس اوبتيك. اون فوا كتفوت العدسه كتنحرف، ما كتبقاش. علاش؟ هذه عدسه مجمعه لونتي كونفيرجونت غدوز من الفويي ايماج. نمشي دابا الغيون الثانيه، الغيون ليمينو اللي غتجي من بي. عندنا دو بوسيبيليتي، ندوزها من الفويي لوبجي، ومني غتوصل هنا نكمل لكم. فوالا نشرح لكم هذه ونعاود لكم الثانيه. فوالا مني غتوصل هنا، ملي كيجيو هادوك كيدوزو من فوي اوبجي، ملي كيفوتوا العدسه كيمشيو باراليل مع لاكس اوبتيك. فوالا نعتمدوا على هذا، هما غيتلاقاو في هاد البوان. او بيان نخلي هذا بزرق، او بيان نمشي ندير هذا اللي كيكون ساهل. هذا الو هذا كنرسم خط واحد. فوالا اون سول دغوات. فوالا هاد لاكس او بيان هاد الغيون اللي غيجي من بي ومن لو سونتر اوبتيك باس لا لونتي سون ديفياسيون، ما كينحرفش. الو شوف هاد لي 3 غيون كلهم تلاقاو في نفس لو بوين. علاش؟ عندنا نفس العدسه. فوالا اذا نعتمدوا على هذا بالاحمر بلا ما ديروا الثالث سي كلير. الوغ يتلاقونا في هذا لو بوين. الوغ فين دابا ليماج؟ الا كان عندنا هذا هو لوبجي ا بي، ليماج ديال ا غتكون هنا على لاكس اوبتيك، وليماج ديال بي هي غتكون في هذا لو بوين. الوغ نمشي ناخذ دابا انسيرسيون. فوالا ندير دابا لا فلاش غتكون هي هذه. هذه هي ليماج ا بريم بي بريم. فورما غنغير لها لا طاي ان بو، ونغير حتى لا كولور ديالها جون. فوالا اذا هذه هي ليماج ا كاينه هنا، بي هنا، ا بريم هنا، بي بريم هنا. الوغ كي داير ليماج دابا؟ déterminer les caractéristiques de l'image. Alors l'image كتكون image réelle. image réelle يعني image يعني الصورة تبان لنا حقيقية. image réelle. image réelle. image réelle. واش تاني؟ كتكون صورة حقيقية ومقلوبة. صورة حقيقية ومقلوبة، ما كتبقاش عادية. هذه هي لا فلاش فوق، هنا لا فلاش لتحت. ايماج ريال وكتكون كذلك مقلوبة. جو مكسكيز. الوغ قلنا كتكون ليماج ريال يعني صورة حقيقية، وكتكون كذلك مقلوبة. renversée. renversée. image réelle
اي رونفيرسي، كتكون مقلوبه، يعني ها لا فليش كتشوف فوق، هنا لا فليش كتشوف تحت. مزيان. واش كتكون تاني لا طاي ديالها؟ الا شفنا لا طاي هنا عندنا 3 المربعات وهنا 3 المربعات. 3 المربعات كيساوي 1.5 حتى هنا 1.5. اذا غنقول دابا ا بريم ا بريم بي بريم ايكال ا بي، يعني لا لونغور ديال ليماج هو لا لونغور ديال لوبجي. نفس الطول، الا كان هذا فيه سنتيمتر ونص حتى هذا سنتيمتر ونص. علاش؟ امتى كنلقاو هذه الحاله؟ هو ملي كتكون لوبجي كنحطوه على بعد 2 او اف، يعني المسافه البؤريه ou bien la distance focale fois 2. On place l'objet في une position في البوزيسيون 2 fois la distance focale. إلا كانت la distance focale هي 3 غنحط l'objet في 6. إلا كانت la distance focale égale à 2 je place ou bien je dois placer l'objet في la position 4. إذا هنا غندير 2 سنتيمترات وهنا 2 هي 4، غتعطينا بحال ليماج بحال l'objet. Alors maintenant, l'exercice de on place un objet appelé 1 cm à une distance OA est égale à 2 cm d'une lentille convergente de distance focale F égale à 3 cm. Voilà, هنا عطونا لا لونتي هي مرسومه، عطونا 1 سم هنا بحال الفوق، هنا 1 سم وهنا في المحور الافقي ou bien l'axe horizontal حتى هو 1 سم. هذه لونتي convergente. Le centre optique, on a le foyer image, le foyer objet, on a l'objet AB, on a l'axe optique, toujours l'axe optique perpendiculaire à la lentille convergente. Alors on place l'objet AB fine, la longueur ديالو 1 cm à une distance OA est égale à 2 cm، يعني قل من le foyer d'image. Alors maintenant on trace l'image A' B' de l'objet AB كيما درنا قبيله. بغينا نعتمدوا غير على B، نمشيو ناخذوا هذوك لي غايون ليمينو، ما تنساوش لي غايون ليمينو ديروا لي فليش. الوغ غنمشي من A، قلنا غيكون هنا باراليل مع لاكس اوبتيك. فوالا جو شونج لا كولور، اخر مره درناها روج. فوالا روج. فوالا هاد الغيون هذا ملي غيفوت الغيون، ملي غيفوت لا لونتي كونفيرجونت il doit passer par foyer image. Voilà, حتى هو changer la couleur rouge. Très bien. نمشي للغيون الثاني اللي قلنا غيمشي للغيون الثاني، غيمشي من لو بوين بي وغيدوز من لو سونتر اوبتيك. فوالا كملاحظه ان هاد لي غيون كل ما بعدنا هما كيبتعدوا اكثر. فوالا شونجي لا كولور باش يبان لكم مزيان. فوالا شوفوا معايا مزيان. الوغ حنا في هاد البوين هادي، شوف هاد لا ديستونس، الا وصلنا لهاد البوين شوف لا ديستونس. الوغ هاد لي دو غيون ما غيتلاقاوش، الوغ ما غيعطوناش الصوره. الوغ اش كنديرو في هاد الحاله؟ كنمددو هاد لي دو غيون هنا الفوق، غنمددو لي غيون بالجهه الاخرى. الوغ انسيرسيون، ما تنساوش لي غيون عافاكم يكونوا فيهم لي فليش. فوالا غنمددو هاد لي غيون بالجهه الاخرى. فوالا مسطره. فوالا فورما حتى هو نعطيه لا كولور روج ونبدل ليه الفورما ديالو. فوالا لا كولور روج. فوالا حتى هو لا فليش. نمشي للغيون الثاني، يعني غنمدد هذا مسطر عافاكم. فوالا حتى هو نغير ليه لا كولور ديال الفورما هي الاولى ونغير لا كولور. فوالا خصني نمدد هذا شويه. فوالا شتي هاد لي غيون تلاقاو هنا. الوغ هادي ا بريم بي بريم، ا بريم بي بريم. فوالا تلاقاو سي ليماج ا بريم بي بريم. سي ليماج ا بريم بي بريم. الوغ كي داير هنا لا ديستونس او ا مع ها ا هي هادي غتبقى على لاكس اوبتيك ديما، وهذه هي بي خارجه من لاكس اوبتيك. الوغ كي دايره لا ديستونس او ا مع لا ديستونس او اف، نلاحظوا ان او ا صغر من او اف.
الوغ في هاد الحاله ما كنحصلوش على ايماج، كنحصلوا على ايماج فيرتويال، ايماج يعني صوره وهميه، ايماج فيرتويال، صوره وهميه. et droite. Et regardez bien la distance A'B', la distance A'B' plus grand que la distance AB. ما لقيناش دابا الصورة مقلوبة حقيقية وهمية وغير مقلوبة، ولكن لا ديستونس ديالها لا لونغور ديالها كبر من هذه. سي كلير؟ Sur l'exercice الثاني. Alors on a le schéma. Quel est le nom de ce phénomène? Alors سمينا هذه les ombres des lags. Les ombres des lags. Les ombres. Alors شنو عندنا هنا؟ سولاي اللي هي الشمس، عندنا لا لين هنايا، وعندنا هنايا واحد ليكرون، وبيان لا تير، فوالا لا تير، فوالا. هنا كنلاحظوا دو زون، كاين هاد لا زون هادي وكاينه هاد لا زون. الوغ شنو غنسمو هاد لي زون هادو، وشنو هادي لا لين هادي، شنو غنسمي هاد لا زون، هاد لا زون. الوغ ريلي بار اون فليش éclipse totale du soleil ou bien éclipse partielle du soleil. في كاينه لا بارتي اللي فيها l'éclipse يعني كسوف كلي توتال ديال الشمس، وبيه هنا ماشي غير الظلال، هو حتى ليكليبس هنا، فوالا إكليبس. إكليبس دي سولاي يعني كسوف الشمس. الوغ كنعرفو ملي كيكون كسوف الشمس كتكون سولاي لا لين إلى لا تير كيكونوا سون دغوات ou bien aligné كيعطوني النقاط كيكونوا مستقيمين، كتكون لا لين entre le soleil et la terre، كتكون القمر بين الشمس والارض. هنا كيعطوني كسوف الشمس. الوغ شنو كدير القمر؟ كتحجب اشعه الشمس على الارض، اما كتحجبها بشكل كلي ولا بشكل جزئي. الوغ في كاين هنا ليكليبس توتال، ليكليبس توتال هو زون 1، ليكليبس توتال هو زون 1. ou l'éclipse partielle هو zone 2. كنا شفناها في الكونترول اللي فات. فوالا إذا هنا l'éclipse توتال هو هاد لا زون هادي، و l'éclipse partielle هو لا زون الثانية. كلير؟ alors نمشيو l'exercice suivant, exercice numéro 4. Khalid n'est pas capable de voir les objets trop éloignés. خالد ما كيشوفش إلا كانت بعيدة عليه شي حاجة. Alors détermine le nom de défaut de l'œil de Khalid. alors خالد قلنا ما كيشوفش، إذا عنده طول البصر، إذا عندنا طول البصر عندنا قصر البصر. الوغ خالد ما كيشوفش شي حاجه اللي هي بعيده، خاصو تيقرب ليه الحاجه عاد غتبان ليه. الوغ شنو كنسمي هادي؟ عندنا جوج، عندنا اي ميوبي وعندنا اي هيبر ميتروب، يعني عندنا قصر النظر وعندنا طول النظر. في كاين العيب واش في قصر النظر، قصر النظر واش كل ما قربنا للحاجه عاد ما كيشوفهاش، ولا كل ما بعدنا ليه الحاجه عاد ما كيشوفهاش. الوغ خالد كل ما بعدنا ليه الحاجه ما كيشوفهاش. الوغ هذا كنسموها اي هيبر ميتروب، يعني عنده مشكل في طول البصر، الا بعدنا ليه الحاجه ما كيشوفهاش. complète le trajet des rayons lumineux dans l'œil. complète les rayons lumineux dans l'œil. alors les rayons lumineux، alors supposons عندنا واحد لوبجي هنايا، فوالا عندنا واحد لوبجي هنا،
فوالا عندنا ديال العدسة ديال العين. عندنا واحد لوبجي هنا فوالا بعيد، ملي غيمشي للعدسة فوالا العدسة شنو كدير؟ ديال العين كتجمع الأشعة فوالا. Voilà, je vais tracer insertion, bon. Insertion forme, voilà, tracer le rayon. Voilà, les rayons خصهم يتلاقاو هنا، يتلاقاو هنا، ولكن بالنسبة للخليط لي غايون فين غيتلاقاو؟ هي الغايون الثانية ما غيتلاقاوش البلاصة، غيتلاقاو خارج منها فوالا. إذا هاد لي غايون اللي غيجيو للعين ديالو، حنا العين سي ريسيبتور دو لا لوميير. خالد هنا ملي غتستقبل العين ديالو ديك لا لوميير ها فين غتلاقى، الوغ ما غيبان ليه والو. سي كلير. Alors propose une solution à Khalid pour corriger ce défaut avec schéma solution. Alors شنو خصو يدير خالد الا كان عنده المشكل في طول البصر؟ شنو خصو une lentille. كي داير هاد لونتي واش كونفيرجونت ولا ديفيرجونت؟ الوغ خالد خصو une lentille convergente اللي غتعاود تجمع ليه الاشعه، تكون اكثر القوه في تجميع الاشعه، تعاود تجمع الاشعه هنايا. الوغ شنو خصو une lentille convergente doit utiliser une lentille convergente. يعني خصو واحد لونتي كونفيرجونت، عدسة مجمعة اللي غتجمع ليه الأشعة، لأن هو عنده المشكل تجميع الأشعة في ديك البارتي اللي خصها تجمع فيها الأشعة اللي هي هنا الشبكية ديال العين. سي كلير. الوغ الشيما يعني خالد خصو واحد لونتي كونفيرجونت. جو كخوا عندنا شي لونتي كونفيرجونت هنا. فوالا ها ما كناش هنا هنايا قلنا اون لي شيما سويفون، عندنا هادي وهادي وهادي. هنا قلنا شيما دو، قلنا شيما دو شيما 3. فوالا ما درناش لي فليش هنا، درنا لي فليش. اون ا كورجي سيت اكزرسيس. فوالا ما درتش لكم في لي فليش. قلنا الشيما 1 هادي œil myopé، وعندنا الشيما 2 œil normal، وعندنا الشيما 3 œil hypermétropie. فوالا اذا خالي خصو واحد لونتي كونفيرجونت اللي غيديرها باش غتجمع ليه الاشعه في هاد لابارتي هادي. اذا نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا التصحيح. اي سؤال ما فهمتوش نعاود نشرح لكم، مرحبا خلوا لي في التعليق ولا دخلوا للواتساب صيفطوا لي التمرين ولا صوروا التمرين وانا ان شاء الله نصحح معكم هذاك التمرين.